زعتر كمان. ايوه قسم اللحوم بدنا ناخذ سمك. بدي هاي. اليوم الخميس وبابا مروح وجايب لنا كالعادة اشياء. هذا البزر انا بحبه. وانا كمان. بس هو اعطاني الكيس وقال لي هدول حنين الك. هدول الك، بس انا بدي اشاركك بالموضوع. اكيد كلكم رح تشاركوني. وحدة إلي. وحدة إلك، أنا بدي آخذ هاي. ماشي، وحدة لله. المرة اللي فاتت جبنا روائح تانية. يكون عليها زهرة. ايش هاد؟ لا هذا مش إلي بالمرة، مش إلي، هو غلطان في النمرة. دخان. دخان. مكسرات. مكسرات. ومكسرات. بعرفني بحب هاي الشغلات. بغذيني محمد. طيب ايش هاي؟ مش عارف. تمر. هاي له محمد. التمر إلك ولا إلي؟ ذكرني برمضان محمد، بس شكله نوعية منيحة. يسلموا يسلموا. جاب تمر. والله؟ اليوم جبنا احنا بلح. بعرف، بس بحبش البلح انا. لا كتير زاكي، تعال فرجيك اياه، شكلك ما شفتهوش. هدول انا جبته اليوم، هذا اسمه بلح. موسم البلح. الله بحبه كتير. دوقي طيب. غسلي، استنى اغسل لك اياه. يكون عليه غبرة كتير. تغسيل احسن. لا بس هذا، لا بس هذا مغبر يا روحي، كتير مغبر. بسم الله. والله رح تحبيه كتير، بيكون عليه غبرة. هاي مضروبة. شو هالتعبير هاي؟ هو طبيعي يكون فيه يعني هيك شوي عمز يعني. بحبوش مشان هيك منك. عن جد؟ لا زاكي. محمد بتحب البلح انت صح؟ وانا بحب البلح. هو حلو بس بيكون هيك شوية طلع كيف على مست. وبرضه هاي مضروبة، ليش؟ عاد نكيتهم انا. يلا مش مشكلة، طلع كيف بيكون عليهم غبرة، مغبرات. وهسا احنا شو بدنا نعمل؟ بدنا نروح نتسوق، واكيد رح ناخدكم معنا. فهيا بنا. يلا جاهزين. بس هالمرة مش رح نطلع على السوق، رح نروح على مكان اسمه سوق المدينة. بتلاقوا فيه فواكه وخضرة، كل اللي بدكم اياه بمكان واحد. احلى شيء. انا هيك بحب. استنى التاكسي ولا نروح على راس الشارع؟ استنى التاكسي. طيب يلا استنى التاكسي ونروح. لا فراشة. جو لطيف لطيف. الباب مفتوح هيك طالعين احنا عادي يعني. مفاتيح في الباب كمان. يلا ليلاس بلشنا. ايش هذا الغريب؟ اشوف. خليط كيك، جيبيه. يلا. طبعا كنت أذكى الكيك اللي سويتيها مرة مليان شوكولاتة. يلا. بس لا بديش، بدي بس كيك أنا. هذا اللي عندهم سكري. اللي عندهم سكري أو رجيم برضو بصير. يلا ليلاس. حليب. يلا ايش كمان؟ لبن اب. okay. وبدنا كمان، روحي لقدام امشي. بس هاي الجبنة، بدنا من هاي الجبنة اللي هون بوك، جيبي تنتين. ايوه هاي كمان وحدة، حطيهم. برافو عليك. كمان هاي. بس فلورا ليلاس اكيد عارف في مبلا. هاي المكعبات ولا لا؟ ما في. خربت الدنيا ليلاس. انا بحب اخلص الثلاجة وبعدين اللحمة بعدين افوت هون. ليلاس ماسك العرباية خلص. لا يلا اجيتي هون، تعالي نجيب مواد تنظيف. يلا اول شغلة بدي اكياس، اكياس اكياس. هي هون هون بدي الكبار، انا الكبار لانهم بيكونوا خمال، او اشوف من هدول. لا بدي الكبار انا. اوه منيح والله. طلع بدي من هاي، انا ما عنديش. يلا معطر بلاط بدنا. ايش؟ خير بدكم فيك؟ بتطيريني، صاير اخاف منك. اخاف منك. لا عندنا وحده احنا. بس هي منيحة. شو بتجربي يعني؟ شوفوا هاي عجبتني القشاطة، بس أنا عندي وحدة. بس هي اوريو يعني. أشوف إيش هاد؟ شامبو. أوه ريحته أوريو، تخيلي شعرك يكون ريحته أوريو. لا ما بتوقع. بدنا شامبو إحنا. أنا باخذ فاتيكا. نعم حطين على الجنب هدول، لازم نفصلهن بزبطش يكونوا جنب بعض. إيش هاي؟ شامبو ريحته حلوة بس مش كنت ريحته. ريحته مبلا فراولة حلوة. ريحته فراولة. لا يعني هذا لسه منطقة أكتر، أما هداك أوريو. ليش حاسة هذا مش شامبو؟ لا مبلا ممكن يكون بلسم على فكرة. أشوف هذا ريحته حلوة، باريس. لا ورد. هذه حلوة، أحلى وحدة بيناتهم. حلو. يلي شمناه. بنصحك بنوعية. انصحيني امشي. يلا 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 يلا. بدها تشمهن ليلاس كلياتهن. عملتي ليلاس، يا ريتني صورتك. شمت الشامبو طلع كلياته في مناخيرها. ليلاس جاي تلعب هون. بدنا من هذا تبع الأواعي. هذا الملون وهذا الأبيض. أكسجين هذا. أيوه. هاي جبت. هاي جبت هذا. هذا منيح بكفي كثير. لا بدنا واحد للأبيض كمان. أيوه حطي هون جنب الأغراض التنظيف لحال. أيوه هذا بجنن الأكسجين. محارم، روحي جيب محارم. أيوه لا هذا منيح هيك. بسكوت شاي، بسكوت شاي من اللي تحت. ايوه خدي بس مش بس. زي ده. وهاي الصافي برضه زاكية. التوت ليش عليه خوخ يعني؟ مش عارف اذا مقاطعة هاي ولا لا، مش عارف. شو طلع معك؟ مش مبين. وهاي برضو قرأتها مش مبين. راح اخذها. فاهم. بدي هاي، بدور على جبنة بيضة وجبنة مجدولة ما في. يلا على قسم اللحوم بدنا ناخذ سمك، بدنا ناخذ سمك ولحمة ودجاج. هي بشار، زعتر كمان، زعتر بلدي. اشوف، ايوه، طحنية. يلا روحي جيبي طحنية. بابا حكي بده زهورات. صح زاكي كثير. زاكي على فكرة pistachio. تعالي نجيب زهورات لبابا. هيو هاي زهورات. اخذت هي هاي بدها كريمة هاي. يلا يلا كريمة للفوتوتشيني، بس أنا بجيب بالعادة الحجم الكبير. هاي شو بدها تكفي؟ تكفيش، بدنا ندور على إشي أكبر. مش عارف. طحين بدي كمان نوع هذا للبيتزا بجنن. هذا بيعطينا عجينة مثل العجينة الإيطالية ليلاس. هاد اللحمة، اللحمة مليان عليها اللحمة على الدور. جبنا كل الأغراض من مكان واحد، فواكه، الخضرة، اللحمة، كله كله كلياته من سوق المدينة، وقريب علينا أساسا يعني. قريب. خلص روحنا وجبنا كل الاغراض اللي بدنا اياها. ليلاس بتهيألي ما فيش داعي نمسك قطعه قطعه نفرجيهم. لانه كانوا معانا. في شغلات اشتريناها واحنا ما صورناها. لا. هاي كل الاغراض. الصراحة ليلاس أنا تعبانة ومش قادرة أضبضب ولا إشي، ممكن اللحمة ما صورناهاش لأنه كان أزمة كتير. طب أفرجيكم إيش جبت لحمة. طبعا ليش أنا بحب أشتري من هذا المكان؟ لأنه خلص كل الأغراض بجيبهم مرة واحدة. هاي اللحمة، واللحمة عندهم نظيفة والخضرة برضو عندهم نظيفة الصراحة يعني. تعالي هون ليلاس عشان الإضاءة، تعالي أفرجيهم اللحمة. تعالي هون، جبت شاورما، صدر دجاج، وكفتة حبش عشان أبو جود ما بحب العجل. هاتي. وهون كفتة عجل عشان يعني إحنا بنحب كفتة العجل أكثر من الحبش. والدجاج. وهيني أنا. وهي ليلاس. وأنا هلكانة صايرة، بس يعني هيك شوية أبذل طاقة شوية أتعب، أحس حالي يعني كأني رايح مشوار بعيد، أو كاين أعزل مثلا في الدار، ولا كأني رايح أعمل shopping وأروح. كله بسبب التكميم. طيب يا ليلاس هيك بينت صح. احكي لهم تصبحوا على ألف خير. وتصبحوا على ألف خير. مع السلامة، لا تنسوا تعملوا لنا like واشتراك بالقناة، بنحبكم كتير. سلام. Bye.